ايه هو افضل زيت للشعر وازاي نستخدمه صح؟ لان خد في سرك كده، طول عمرنا بنستخدم زيوت الشعر بطريقه غلط. مبدئيا كده زيوت الشعر بنلاقيها في كل مكان وفي كل صيدليه وفي كل محل، وكمان ممكن تلاقوها بتتباع على النت، وهتلاقوا منها الكويس ومنها الوحش. لكن احنا النهارده هنتكلم عن زيوت الشعر كعلاج، وايه الفايده منهم، وازاي نستخدم زيوت الشعر، وايه افضل انواع زيوت الشعر. للاسف الشديد في مبالغه كبيره عن زيوت الشعر، في ناس بتزعم انها بتنبت الشعر، بتطلع الشعر وتعالج الصلع وغيره من الكلام الغير صحيح. لكن انا عايز اقول لك واصدمك ان الفايده الوحيده من زيوت الشعر هي ترطيب الشعر، ولما نرطب اطراف الشعر فبالتالي هنمنع تقصف الشعر من الاطراف وجفافه. عشان كده الهدف من زيوت الشعر هي العنايه باطراف الشعر. خليني اشرح لكم بطريقه اسهل شويه. دلوقتي جفاف الشعر بيبدا من الاطراف، ولو زاد جفاف الشعر هيتقصف الشعر من الاطراف. عشان كده اي شخص بيعاني من تقصف الشعر او جفاف الشعر مع الوقت هيلاحظ ان شعره ما بيطولش، يعني الشعر طوله ثابت. لكن ده شيء غير صحيح. اي انسان على وجه الارض شعره بيطول، لكن اللي بيحصل ان تقصف الاطراف والشعر بيتكسر من الاطراف بيعيق نمو الشعره، فبالتالي بيلاحظ الشخص او البنت ان شعرها ما بيطولش، لكن كل ما يطول شويه يتكسر من الاطراف، فيبقى طول الشعر ثابت ويقل مع الوقت. عشان كده علاج المشكله دي تقصف الاطراف، جفاف الشعر، وان الشعر ما بيطولش، كل المشاكل دي بيتم علاجها عن طريق الزيوت. وهقول لكم دلوقتي على طريقه استخدام الزيوت، والاهم من اختيار نوع الزيت. ايوه نوع الزيت مهم جدا في اختياره، ولكن الاهم من اختيار نوع الزيت هي الطريقه الصحيحه لاستخدام زيوت الشعر. لان لو استخدمتوا الزيت بطريقه مش صحيحه هيؤدي لمشاكل اكبر، وهيؤدي كمان لتساقط الشعر. طيب ايه بقى اللي ممكن يحصل لو استخدمنا الزيت بطريقه مش صحيحه؟ في ناس كتير بيحطوا الزيت في جذور الشعر، يعني في فروه الراس. فهنا بقى الزيت لو لامس جذور الشعر فهيدخل في الجذور دي ويزق الشعره ويوقعها، وفي بعض الناس ممكن يطلع لها حبوب. خليني بقى اقول لك واصدمك ان من الاسباب الرئيسيه لتساقط الشعر هي الفروه الزيتيه. عشان كده استخدام الزيت على الفروه هيزود زيتيه الفروه، وبالتالي تساقط الشعر هيزيد. عشان كده ارجوكم استخدموا الزيت بالطريقه الصحيحه اللي هشرحها لكم دلوقتي. هتاخدوا الزيت بالايد اليمين، والايد الشمال تستخدموها لحمايه فروه الراس وجذور الشعر، يعني تغلغلوا اصابع الايد الشمال في فروه الراس عشان نحمي الفروه. وبعدين تاخدوا الزيت بالايد اليمين وتمرروه من 2 سم من الشعر لاطراف الشعر، فبالتالي الزيت بيلامس الشعر من 2 سم بعيد عن الفروه لحد اطراف الشعر. وتعملوا الطريقه دي مره في الاسبوع، واستخدام زيوت الشعر مره في الاسبوع كفايه، واستخدامه بشكل يومي ملوش اي معنى وملوش اي داعي. فلازم نستخدم زيوت الشعر مره واحده في الاسبوع هيكون كفايه. طبعا النتيجه هتبداوا تلاحظوها من اول مره، وهقول لكم دلوقتي ازاي تعرفوا ان الزيت جاب نتيجه. كلنا عارفين ان الشعر عباره عن مسامات، اي شعره فيها مسامات. كل ما زاد تهالك وجفاف الشعر كل ما زادت المسامات دي. فلما تبداوا تحطوا الزيت المسامات دي هتبدا تمتص الزيت، فاول لما تحطوا من اول مره هتلاحظوا ان الشعر متعطش فهيمتص الزيوت بشكل سريع. فاول مره هتستخدموا الزيت هتلاحظوا ان الزيت اختفى بشكل سريع، وبعد اسبوع لو عملتوا جلسه تانية هتلاحظوا ان الشعر اتحسن. وازاي تعرفوا انه اتحسن؟ انه هيشرب الزيت بشكل ابطا. وبعد اسبوع ثالث اذا استخدمتوا الزيت فهتلاحظوا ان الشعر اتحسن اكتر واكتر. وازاي تعرفوا؟ هتلاقوا الشعر بدا يمتص الزيت بشكل ابطا وابطا وابطا. فمع الوقت لما تحطوا نفس نوع الزيت على الشعر وتلاحظوا ان الشعر مش بيمتصه زي الاول، معناه ان المسامات قلت جدا في الشعر والشعر تعافى وتحسن. ففي الحاله دي ممكن تستخدموا الزيت مره واحده في الشهر هيكون كفايه. اما في البدايه لما يكون الشعر متهالك وجاف ومحتاج علاج استخدموا الزيت مره واحده في الاسبوع، ومع الوقت تقللوا المرات كل اسبوع لحد لما توصلوا لمره واحده في الشهر هيكون كفايه. طيب ايه هي بقى انواع الزيوت اللي انا بنصح بيها؟ طبعا في انواع زيوت كتيره، في منها المعتمده وفي اللي قريناها في كتب الكوزموتكس، وفي انواع زيوت تانية جديده ما عليهاش دراسات كبيره. انا شخصيا صراحه قريت دايما عن زيت اللوز الحلو سويت ألمون اويل، وقريت برضو عن زيت الارجان. وفي انواع زيوت تانية زي زيت الخروع وزيت الحيه وزيت السمسم وزيت الحشيش. دي انواع جديده معظمها ما قريتش عنه، لكن ممكن بعضهم يكون كويس. والحلو بقى في زيت اللوز الحلو وزيت الارجان ان وزنهم الجزيئي مثالي جدا انه يتغلغل في مسامات الشعر. لان زي ما قلت لكم الشعر السيء والدمج هير والشعر المتهالك بيبقى فيه مسامات كتيره جدا، والمسامات دي ليها حجم معين. فاذا كان الزيت وزن الجزيئي
جزيئي كبير زي مثلا زيت الزيتون، الشعر مش هيمتصه، حتى لو كان متهالك مش هيمتصه عشان وزن الجزيئي كبير جدا وتقيل، فالشعر مش هيمتصه. ولو كان الزيت وزن الجزيئي قليل جدا وزي ما يكون متطاير، الشعر برضو مش هيستفيد منه لان الزيت هيتبخر ومش هيرطب الشعر بشكل كويس. اما بقى لو كان وزن الجزيئي مثالي جدا زي زيت الارجان او زيت اللوز الحلو، الزيوت دي وزنها الجزيئي مثالي جدا والشعر بيمتصهم بشكل كويس. لكن ده برضو ما يمنعش انكم تجربوا الزيوت التانية لو حبيتم. عرفوني بقى تحت في التعليقات من تحت بتستخدموا انواع زيوت ايه. دمتم بصحة وخير. كان معكم دكتور ضياء الدين، واشوفكم الحلقة الجاية، والسلام عليكم.